شنو طلع المضموم خوي؟ هذا قلبي ابو ياسر. اليوم شنو طلع عندك؟ المضموم اليوم. اليوم كبسة، هاي كلها صياد اليوم جديد. كل جاي على هلا ابو علي. تعال علي. السلام عليكم ابو علاوي. اهلا وسهلا ابو مسلم. شنو اليوم ابوي؟ والله اليوم كبسة رجل سوى انا. اليوم عندنا تخريجه مع صيادين خويا. هذا عمار، هذا حسين، عمار البديري. اليوم عندنا تخريجه مع صيادين خويا. هذا صيادين جدد. اليوم نار جدد قاعد يخرج. هاك عنهم ذولا كلهم صيادين. هذا البحر خويا. تخريجه جديدة هاي. هذا حسون اذا ما حسوني. بعد قلبي ابو مسلم. شنو اليوم؟ حذاف. كم حذافة؟ 10 مو؟ 12 11 11 11 حذافة. ام رحمه. كبسة مال حذاف. هاي 11 حذافة عمي شوفوا. المكان المسح مفضل. هاي القاع. غربة الشميس. طبقة هذا. ماشي. وخر وخر. بسم الله الرحمن الرحيم. اهم شيء نحتاج حسوني، اهم شيء نحتاج. ايه ابو مهدي. يا غوش. الله على محمد وآل محمد. ماكو بعد. يا ابشر ما طلعت قبل للاستراتيجي. صوب صوب صوب. البارحة وياهم انت الجماعة له بس عمار اخير واسمه بس ايوب. البارحة سمعت.